البرفورمانس بتاعته اعلى، وبالتالي حضرتك لما تشتغل سعرك هيبقى اعلى. انا فاكره كويس ان كان في بروجكت ايام ما اتخرجت، كان عندي دكتور كان شغاله مع شركه بره، حد تاني خلص نفس البروجكت بس الدكتور ده اخد زياده، وكانت رقم بقى من 10 سنين حوالي 15000 جنيه ازيد، مع انه ما عملش حاجه ازيد بس خلص اسرع، فالجهاز ما كانش تم هلكه يعني، والشغل بتاعه احسن عشان فهم البوينتس دي. وده اللي المفروض تسالوا نفسكم فيه لما انتوا عايزين تدخلوا اي قسم، هو انا عايزه ادخله عشان انا عايزه اعمل ايه؟ فانا عايزه ادرس اشوف البرامج بتاعه الناس بتاعه مالتي ميديا بتشتغل ازاي. من ضمن المواد اللي عندنا اللي انتوا هتبداوا تتمشوا فيها كده شويه، اهو هتلاقوا عندنا مواد كده لطيفه ظريفه زي المواد بتاعه الانيميشن، وهيكلمنا عليها